بون السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. هاد الخطره في هاد الفيديو حبيت نبريزونطي عليكم حاجه ماهي جديده بزاف، مي جور لقيتها اون بروموسيون سور انترنت. دونك شريت منها زوج. الحاجه ما كوتي بريسك في لي زونفيرون تاع 170 يورو، اللي هي ليكيفالونس هنا تاع بريسك واحد 35 1000 دينار، 3600. دونك شريت منها زوج. الحاجه هذه هي ان ستابيليزاتور بور كاميرا. دونك كيما على بالنا عندنا بليزيور تيب دو ستابيليزاتور، عندنا في الدي جي اي، عندنا في زيون، فيهم اللي يهز، فيهم الاس، فيهم السي، فيهم اس سي، عندنا روني اس، عندنا بزاف. عندنا الويبيل اس كيما على بالنا اللي يهزوا الدي اس ال ارز، اللي يهزوا الحد بوا ثقيل. عندنا اوسي اللي يهزوا باغ اكزومبل البوا خفيف كيما في الميرورليس سي تو. كيما عندنا اوسي الكرين ام اللي هي خرجت ثاني حاجه مليحه، جايه في البري تاع 40000 دينار هكاك. مي هاد الفكره هي دي هاد الستابيليزاتور هو اسمه اكا 2000 سي. كاين اكا 2000 سي، كاين اكا 2000 اس. اكا 2000 اس زايد بالفوكس، موتور دو فوكس، والهاند هيلد زايده. دونك على السي برك. اوترومون لو ريست سي لو ميم. هاد لو ستابيليزاتور اللي راح نشوفو مع بعضنا هو شغل دي لي دو دي اس ال ارز والميرورليس. بصح il suffit que votre caméra ne dépasse pas le poids de 2,2 kg. نروحو درك لو ديبالاج تاع هاد الستابيليزاتور ونولي. كما قلنا من قبل بلي هاد الستابيليزاتور فيه دوز فيرسيون، لا سي فيرسيون ولا اس فيرسيون. لا سي فيرسيون ها هي قدامنا. لا اس فيرسيون فيها الفولو فوكس، موتور تاع الفولو فوكس، تسمى تربطو مع لوبجيكتيف. وسي فيه الهاند هيلد، سيكند هاند هيلد، شغل تربطها هنا، عندها لي فيس تاعها هنايا وين تربطها، تحكم بيديك في زوج. هاد لو ستابيليزاتور يجي معاه ان تريبي تاعو، يعني تريبي تاعو اللي تقدر تستعملو في بزاف حالات. تقدر يعني تبقى حاط مركبو وتخدم به، يعني زعما هكا يعاونك شويه في البوا. سينو تقدر تحلو وتحطوه سور اون طابل ولا اون سيرفاس، يعني هكا اللي وين باغ اكزومبل سوا ديزون تريبوزيتا ويربوزي هو، ولا تخدم به باغ اكزومبل حوايج تايم لابس اي تو. باغمي الفيتشرز لي زوبسيون اللي كاينين في هذا الستابيليزاتور سي كو فيه بلان دوبسيون. بروميير اوبسيون هي سي كو تقدر تبرونشيه مع السمارت فون تاعك. تبرونشي اون فوا برونشي مع السمارت فون تاعك، كونيكتي بلوتو مع السمارت فون تاعك فيا لو بلوتوث اللي راهو انتيغري فيه. دونك عندك بزاف لي شوا اللي تقدر تخدم بهم اترافير لابليكاسيون تاعو.
سيتادير تقدر في مثال تخدم به تايم لابس، يعني تحطو سور ان تريبي في الارض وتخدم به تايم لابس شغل وجور وهو قاعد يدور. عندنا فيه دي زوبسيون كيما لي زوتر ستابيليزاتور جيمبولز اللي هي باغ اكزومبل 360 دور. اون اوتر اوبسيون اللي فيه ثاني سي كو فيه سيلفي مود، يعني تكون باغ اكزومبل قاعد تصور في حاجه مقابلتك و تو دان كو تاكتيفي سيلفي مود واش تولي دير الكاميرا اوتوماتيكمون راح تولي تشوف ديريكتومون ليك، تما حدور وتولي تشوف ديريكتومون وجهك. اوبسيون خلاف سي كو فيها انك تراكينغ، لوبسيون تاع تراكينغ تبقى تسويفي، يعني تسويفي باغ اكزومبل في وجهك الكاميرا يسوفي تحط لو فوكس في وجهك وتبقى تسويفي فيك. لو ستابيليزاتور راح يبقى يسويفي فيك وين ما تروح، يعني كي تروح هكا يروح هكا، كي تطلع تطلع. خلاف تميز هذا لو ستابيليزاتور سي كو فيه ايكرون تاكتيل، يعني اللي ما تشقاش، يعني تخدم بلي بوطون قادر تروح ديريكتومون ليكرون تاكتيل، الوغ كو لا فيرسيون اس اللي هي بلوز اميليوري كو سيت فيرسيون سي ما فيهاش لوبسيون هذه. لا باتري تاع هذا لو ستابيليزاتور فا دوري بور فو انفيرون من 10 حتى ل 12 اور دو طرافاي، وكي تحب تشارجيه يشارجي لك من 0 ل 100% في ساعه ولا ساعه ونص. نوليو الديزاين تاع هذا لو ستابيليزاتور، انا عجبني بزاف لو ديزاين تاعو، جاي خفيف، فيه دي تروك هكا شغل تكستور دو بوا بلاستيك، مي شغل يمد هذيك زعما الفيلينغ تاع بلي كاينه حاجه بريميوم. نقدروا نكومباريو هذا ستابيليزاتور افيك لا فيرسيون تاع كرين ام اي ديدي uniquement pour les caméras mirrorless، يعني les caméras الخفاف برك. par contre هاد le stabilisateur il coûte le même prix presque، mais تقدر تحط فيه دي DSLRs كيما قلنا، sauf que لازمهم يكونوا شويه خفاف. parmi les options الملاح بزاف في هاد le stabilisateur c'est que تقدر تبرونشيه مع الكاميرا تاعك ويجيو معاه plusieurs type de câble. par exemple type C par exemple يبرونشيك مع الكانون مع نيكون مع سوني مع لوميكس معاهم بريسك بكل. يعني une fois votre stabilisateur اي كونيكتي مع الكاميرا تقدر تتحكم في الوايت بالانس، تقدر تتحكم في لي زو تاع الكاميرا تاعك، وتقدر ديكلونشي بها، يعني تقدر تصور تحكم دي بريز دو فيو، تقدر تبدا تسجل تريكوردي الفيديو، تقدر تكوبي الفيديو. دونك تقدر تمانيبيلي الكاميرا تاعك اترافير هاد الانترفاس هنايا اللي فيها ليكرون تاكتيل وفيها كلكو بوطون. حاجه خلاف مليحه بزاف كو تقدر تحط فيه لي كاميرا ديال سالار الميرورلس كيما كنا نقولوا بيل، ونقدروا ميم نبالونسيو فيه ان سمارت فون، نقدروا ميم نحطوا فيه ان سمارت فون ونوتيليزيوه، سوف كو البالانسينغ راح يكون شويه صعيب. Enfin bref, pour capituler tout ça, je vais dire que هاد stabilisateur par rapport le prix تاعو راهو حاجه مليحه بزاف ومليحه بزاف. sauf que انا شريته في اون بروموسيون، سما شريت زوج بالسومه تاع واحد فريد. دونك شغل هنايا اون الجيري il fait presque 6 مليون، alors que انا شريت زوج بلو بري تاع 6 مليون 500 6 مليون 600، يعني حاجه مليحه بزاف. وزادو شحنوه لي بالدي اتش ال، يعني قاعد 3 ولا 4 جور والحقني. اللي قدمه لنا هاد ستابيليزاتور اي فريمون تري سيميلار لدوتر ستابيليزاتور، حين يكونوا بلو شير و بريسك في الدوبل ولا لو تريبل تاع لو بري تاع لو ستابيليزاتور. دونك الجماعه اللي محرقين، الجماعه اللي يحبوا يستعملوا دي ستابيليزاتور بور لور كاميرا بور لور فلوغ، ننصحهم به يستعملوا به يشريوا هذا باسكو يكوت با شير. نون سولمون يكوت با شير مي لي فيابل ويمد دي ريزولتا بريسك سيميلار لدوتر ستابيليزاتور بلو شير كو سولويلا. وصلنا لنهايه هذا الفيديو، نتمنى نكون هذا الفيديو نال اعجابكم، ونتمنى انكم تكونوا خديتوا فكره على الستابيليزاتور هذا، مالغري كاين بزاف ناس هضروا عليه قبلي. نتمنى نتلاقاو في فيديو جاي، ما تنساش دير جيم وتابوني لاشين يوتيوب باش تشوفوا ما بعد الفيديو جايين. سلام.